سلام، لاباس لاباس باس. دابا المكالمة ديال Siri في The Kotbi Show على شدا FM. الو. سلام، معايا خديجة؟ شكون معايا؟ انا كده مع راجلك منير. ما عرفتش شكون انت، يلا ما عرفت. منير كيتشكى منك بزاف. دابا هو كيتشكى عليك ولا شنو؟ انت فين تعرفي؟ ما عرفتش فين تعرفي انت. انا كانت لك مع منير في خدمة وقال لي انت نيجارة بزاف. ولكن بيني وبينك هادشي اللي اسرار ديال الدار بيني وبينك، تا مرا مع مرا، علاش كيعاودوهم للناس فهمتي؟ لا ما قاليش les secrets ديالكم، قال لي انت نيجارة بزاف وصافي. هو اللي عطاك نمرتي؟ Oui عطاني نمرة ديالك باش ندوي معاك. الهضرة ديالتي عنده هو، فما نقول ليه شي حاجة زعما كنصحو كيحسب لي كنبغي. دابا انت علاش كتنغري علي؟ انا كنهضر، انا هذيك هضرتي، انا هذيك هي la façon ديال هضرتي انايا، ولا façon باش كنصح الواحد، وليت كيطيح شي مشكل نقول انت هذاك الشيء اللي قلت لك. انت ما فيكش نغير؟ انا عندي expérience في الخدمة، عندي expérience في بزاف الحوايج، خاصو ماشي كنحكم فيه ولا شنو، انا كنصحو، هذيك كتسمى نصيحة هذيك. وراني فاش كيطيح شي مشكل كنقول لك كنت بعتي هضرتي ودابا لاباس عليك. ودابا ما تبكيش تنغري عليا فاك. ايوا حنا كنسلكو. صافي كلمة وحدة. لا لا ماشي مشكل هكا. بسلامة. الله يبارك فيك. Bon.